السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا شرحنا قبل كده كتير ومرات كتير قوي ان اصلا الباي ما كانتش عايزة تبقى كده في سوق الصرف، وما بترغبش باي في التواجد في سوق الصرف، لكن القرار ليس بيد شبكة باي. فبينما تفضل باي عدم تصنيفها كأوراق مالية، فإن هذا التصنيف من اختصاص الجهات التنظيمية. حتى اليوم باي مدرجة في سوق الصرف، أي أنها مصنفة كأوراق مالية. ما الذي يجب على المجتمع فعله لتحقيق هدفنا، هدف العملة؟ علينا أن نناصر الاعتراف بباي. لازم كلنا نعترف بباي وبشرعية باي، ولتحقيق ذلك يجب أن نحافظ على استقرار سعرها في سوق الصرف، وإلا فلن تعتبر عملة. يجب أن تتمتع العملة الحقيقية بخاصتين: أن تكون مستقرة ومقبولة على نطاق واسع. حاليا إدراج مجتمعنا قيمة باي بالسعر العالمي GCF، ومع ذلك لا يمكننا البقاء في مجتمع شبكة باي إلى الأبد. نحن بحاجة إلى التواصل مع العالم الخارجي. تتطلب الشبكة المفتوحة أن تحظى GCF بقبول خارج مجتمعنا. إذ فشلنا في ذلك فلن تحظى باي بقبول واسع. يعني عشان نبقى عارفين، لو انت رحت مطعم اليوم وحاولت دفع فاتورتك باستخدام باي، فهل يمكنهم قبولها؟ إذ لم يكن الأمر كذلك، فهذا يدل على أن الباي معترف بها فقط داخل مجتمعنا. من الضروري أن نفهم أهدافنا واستراتيجيتنا. بما أن باي مصنفة كأوراق مالية من قبل الجهات التنظيمية، فلا ينبغي لنا التهرب منها، وتوقع أن يدعم النظام البيئي سعرها. من المهم ملاحظة أن الكور تيم الفريق الأساسي لا يمكن الإعلان عن الأسعار في سوق الصرف، بل يجب أن تأتي هذه الأسعار من المستثمرين المشاركين في السوق. هذه هي الطريقة الوحيدة التي سيعترف بها العالم الخارجي بسعر باي. لا يمكن للسوق العالمي قبول قيمة باي لمجتمعنا بسعر GCF. لذلك يجب أن نضمن الاعتراف القانوني بقيمة باي عالمية. الرمز مخصص فقط للاستخدام المجتمع أو إلى الاستفادة من الإيمان مجتمعنا القوي ونظامنا البيئي لضمان وضع عملة مستقرة للباي في سوق الصرف بشكل قانوني. حاليا بيفتقر نظام شبكة باي البيئي على القدرة دفع ثمن السلع أو الخدمات باستخدام باي بالكامل. يفتقر هذا النظام إلى المنتجات واسعة الاستخدام وخاصة الأصول المهمة. أصول يعني زي المنازل وزي السيارات والسلع الفاخرة والمنتجات. بدون تحقيق باي وضع العملة المستقرة، سيجد رواد الأعمال صعوبة في استخدام باي لشراء منتجات عالية القيمة دون قيود. كعملاء ندعم جميعا GCF. يجب علينا كل رواد العالم، كل رواد الباي من كل قلبهم، ويدعموا بقوة السعر العالمي ضمن النظام البيئي، لأننا هنستفيد دون مخاطرة. ومع ذلك هل تعتقد أن التجار قادرون على تحمل مخاطر الخسارة العالية عندما يقبلون باي بالسعر العالمي بسعر GCF؟ يجب عليهم الذهاب إلى سوق الصرف للحصول على عملة ورقية لإعادة تخزينها، وقد يحصلون إلا على 70 سنت أو سعر آخر غير مستقر. هل تعتقد أنهم هيقبلوا باي بهذا المنطق البسيط إذ كان التجار غير راغبين في العمل في بيئة غير مستقرة كهذا؟ فمن غير الواقعي توقع قبولهم للباي. في الصين ساهمت في تأسيس تحالف الصيني بهدف الاعتراف بباي كعملة موثوقة. يمكن أن يساعد تشكيل تحالف صناعي في تقليل اعتمادها على العملات الورقية، ومع ذلك فإن هذا يستغرق وقتا طويلا، ويشترط جميع التجار أن تكون باي مستقرة في سوق الصرف. من الضروري أن نفكر فقط فيما نريده، بل أن نفكر أيضا فيما إذا كان التجار قادرون على تقبل هذا المخاطرة. يتردد العديد من التجار في الصين في قبول باي كوسيلة دفع. بمجرد ملاحظة سعر صرف علينا أن نحافظ على منظوره الواقعي. تواجه جميع التطبيقات اللامركزية هذا التحدي، فهي تتطلب تجارة ومقدمي خدمات حقيقيين
حتى لو كانت التطبيقات اللامركزية تعمل، فإن عدم استقرار الأسعار سيبطئ عزيمة التجار ومقدمي الخدمات والمستقرين على المدى الطويل. سمعت إن بينانس أعلنت عن إلغاء إدراج USDT والعملات المستقرة الرئيسية بالكامل لمستخدمي الاتحاد الأوروبي. هذا يشير إلى أن سوق الصرف بحاجة بالفعل إلى عملة مستقرة موثوقة. أعتقد أن باي قد تكون المرشح الأمثل لذلك، مع أن السي تي الكور تيم قد لا تحدد سعر عملة باي، إلا أنها قادرة على التعاون مع المجتمع لتحقيق ذلك. إذ كان بإمكان الدولار USDT أو USDK العمل كعملة مستقرة، فلماذا لا نستطيع نحن نعمل الباي مثلهم؟ ثروتنا تتبع من أفكار وسلوكنا الإيجابي، بدلا من أن نطلب من الآخرين شيئا. نسعى دائما للمساهمة. هذه العقلية تعزز الثروة والوفرة، ومش كل واحد عنده كلمة بيفضل يقولها ويشوه في الناس. والمعلومات كل ما تجيب له معلومة يقول لك هي منين؟ ادخل ابحث على جوجل، ادخل ابحث على المصادر وشوف المعلومات عاملة ازاي وانفجار الباي يبقى عامل ازاي. وما تهنش حد عشان انت بتتكلم عن مشروع كبير جدا. لو انت مش مهتم بيه فخليك بعيد، ما تفضلش كل شوية تشتت في الناس. كل ما نتكلم ونقول معلومة بنجيبها وبنتعب فيها، بنفضل نعد في الفيديو كتير جدا عشان نعمل لكم معلومة حلوة ونقدم لكم معلومة وصادرة من مصادر كتير من الكورتين، وجاية من مصادر أخرى ومن مصادر من دول. بنجيب لك المعلومة وانت قاعد في مكانك بتسمعها، وفي الآخر بتقول هي منين وبتشكك. ادخل شوف ابحث دور ورا المعلومة، أكيد هتجيبها وهتعرف إن احنا ما بنقولش حاجة غلط. الكلام بتاعنا مش كلامهم بيجيبوا من الهوا، لا ده كلام صادر من جهات ومن جهات مسؤولة. عملة الباي أكبر من خيالنا فعلا. لذلك ينبغي أن نكون تركيزنا الأساسي على تطوير الذات. يجب ألا نهاجم الآخرين أو نشوه سمعتهم أو نهينهم. من المهم جدا ضبط كلماتنا سواء كانت منطوقة أو مكتوبة. عندما تشارك في تعليقات مهينة فإن هذه الطاقة السلبية لا تجلب لك سوى سوء الحظ. في كل يوم تشكل أفكارنا وأفعالنا بيئة معيشتنا. إذ كنت ترغب في الصحة والسلامة فكن حذرا في تعليقاتك. نشر الإهانات قد يؤدي إلى عواقب وخيمة. لنسعى جاهدين لنكون أشخاص متعلمين ولطيفين. عندما نشارك رسائل إيجابية مليئة بالحكمة والرحمة سننال الكثير من النعم والسعادة والسلامة والصحة والثراء. كلما انتشرت رسالتك الطيبة اقتربت منك السعادة. شكرا لك.